خوتي المغاربة، المغرب ان شاء الله غيكون قوي وديما مجهد في العالم وسميتو، والافريقيين غيزيدوا يحسدوا المغرب بزاف، حيت المغرب ان شاء الله مازال واحد العامين ولا 3 سنين غيولي المغرب في العالميه، المغربي غيولي في العالميه، وبامكان المغرب يدخل الاتحاد الاوروبي. عقلوا على هاد الهضرة المغاربه، وان شاء الله المغرب ديما غيكون قوي، واخا الافريقيين غيجيهم الحسد وغيغيروا من المغرب، ولكن المغرب ما عنده ما يدير لهم. المغرب غادي ان شاء الله بقوه، وعقلوا هاد الهضرة هادي مزيانه المغاربه. وتحياتي خوت المغاربه، وديما مغرب، ديما مغرب، وان شاء الله ديما المغرب، وان شاء الله غيوصل العالميه، مازال ان شاء الله غيوصل العالميه. وعقلوا على هاد الهضرة هادي المغاربه، وديما المغرب، وما تسوقوا لحتى شي واحد. المغرب ان شاء الله راه غادي بواحد القوه، ومن هنا قدام واحد العامين ان شاء الله العالميه، وديما مغرب وعاش الملك.